أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد. يا الله جل جلاله صل وسلم على
النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله
الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد
يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد
يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد يا الله جل جلاله صل وسلم على النبي محمد حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير
حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل
نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير
حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير
حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير
حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير
حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير